تعالوا نشوف على السريع شو بدنا نساوي. هيك عشاء سريع خفيف، وجبة صغيرة يعني، رافيولي معكرونة يعني نحن والباستا بتقولوا هاي بالجبنة، تمام، وهي بالسبانخ هون. هلا هون حطيت تبع الجبنة، ما بتاخد معنا 4 دقايق، تمام. طبعا حطيت فيها ملح ومعلقة زيت، ما بتاخد معنا وقت كبير، دغري بتصير. بنصفيها وبنعمل الصوص تبعها، وبنرجع بنساوي السبانخ كمان نفس الشي. كمان السبانخ ما بتاخد 3 دقايق. هلا هون عنا بصلة صغيرة، سنين توم، نص فنجان زيت، اي زيت، اي نوع اللي بدكم اياه، بنقليهم. بعدين بنقلي معهم معلقتين كبار صلصة البندورة، صلصة الفليفلة، ونحطينا كمان بندوراي ناعمة، اوريجانو، فلفل، ملح. هلا بناخد من مية السلق، بناخد لنا هيك شي كتير وبنحط معاهم. شايفين ما احلاهم. هلا بنزل بقلبها، شو اسمه. هلا هيك صاروا تمام، صار فينا نقيمهم. شايفين ما احلاهم. هي بالكريمة. هي تبع السبانخ. هيك بعد ما سكبناهم.